अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद शकील और आप देख रहे हैं मदीना व्लॉग। आज जुमे का दिन है और मस्जिद नबी में हम एंटर हो रहे हैं। रश बहुत ज़्यादा है, अभी टाइम भी काफ़ी हो गया है। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आज के इस व्लॉग में आपको मस्जिद नबी में अज़ान और जुमे का खुतबा सुनाया जाएगा। कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं आप कौन से, किस जगह से, किस शहर से आप ये वीडियो देख रहे हैं। सब भाइयों के लिए मस्जिद नबी में दुआ करेंगे इंशाअल्लाह। अपना नाम कमेंट्स में लिखें आपकी। आप सब के लिए दुआ की जाएगी। एक तो ये है कि मदीना का इस टाइम मौसम बहुत ही प्यारा मौसम है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बहुत ज़्यादा रश है। उम्रा ज़ायरीन की कतीर तादाद इस टाइम मस्जिद हरम, मस्जिद मदीना में मौजूद है। أشهد
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله خلق الإنسان لطاعته الموجبة لمرضاته ونهاه عن معصيته الموجبة لسخطه. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن الله تعالى قد اشترط للأعمال الصالحة شرطا لا تقبل إلا به ولا تتحقق مقاصدها إلا به ولا يثاب عليها إلا به. إنه شرط من أعظم أعمال القلوب ولا يطلع عليه إلا علام الغيوب. إنه شرط من أجل وأفضل القربات وأزكى الطاعات. إنه الإخلاص، وما أدراكم ما الإخلاص. إنه مكمن النجاة والخلاص ودرب الفوز والمناص وأساس كل عمل صالح وشرط قبول لكل عبادة وغاية كل مريد. فالعمل بلا إخلاص
هدر وقت وطاقة لا أجر له، وصلاة وصوم بلا إخلاص لا ثواب له، وصدقة بلا إخلاص لا قيمة لها. الإخلاص عباد الله صفاء القلب من شوائب الرياء، وتنقية النفس من أهوائها، وتزكية السريرة من حظوظها، وإخلاص العمل لله، وصدق النية مع الله دون الالتفات إلى رضا الناس أو الحصول منهم على مكاسب دنيوية أو منافع زائلة، بل يجعل العبد همه وجه الله وغايته رضاه. الإخلاص هو إفراد الحق سبحانه بالقصد، وصرف العمل متقربا به إلى الله الواحد الأحد، طمعا في رضاه وثوابه، وخشية من غضبه وعذابه، بلا رياء ولا سمعة ولا تصنع للخلق ولا رغبة في المكاسب منهم والمنفعة. والمخلص هو من يكتم حسناته كما يكتم سيئاته، ويعمل في خلوته كما يعمل في جلوته، ويستوي عنده المادح والذام، وعبادته في وضح النهار كعبادته في حنادس الظلام. يستوي عنده السر والعلن، لأنه لا يعبد إلا الله، ولا يريد بعمله إلا وجه الله. أيها الناس، الإخلاص هو الصدق في الاعتقاد والعمل، وتنقية الباطن من شوائب الشرك والرياء والنفاق والتغل. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت. وقال: فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. فقيمة العمل عند الله إنما تكون بقدر الإخلاص فيه. فمن راى بعمله وسمعه الناس ليكرموه ويعظموه ويعتقدوا خيره، سمع الله به يوم القيامة وفضحه على رؤوس الأشهاد. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع الله به، ومن راى الله به. أخرجه مسلم. الإخلاص عباد الله هو شرط في قبول الأعمال، وما يتعلق بذلك القبول من الأجر والثواب. قال تعالى: وما أمروا